نحن هون عندنا هلا مصروف 11.4، عندنا 5 ألواح فليون فوق 450 وات الواحد، في واحد منهم مضروب نازل عليه رصاصة مكسور، هلا بصورة. على كل حال هون عندنا 11.3 عم ياخذ من البطاريات بس 3 4 امبير هون. لنشوف اذا بتجنى هون لنشوف قديش ال loading. 190 فولت. 1350 وات. هلا قديش الساعة هلا؟ 2:45. نحن هلا ب 23 او 24 يمكن او 25، والله اعلم، 25 حزيران، 25 حزيران. من العيد يوم الاربعاء ان شاء الله. okay، نحن اليوم الاحد. بدنا مشغلين طباخ هون، طب مشغلين برادين، هذا براد وهذا كمان براد هون، هون كمان براد شغال. في عندنا غسالة، كمان غسالة هون دايرة. okay، هذا هو المصروف الكلي. بس في لوح عندي انا من 5 الواح نازل عليه رصاصة. هطلع صوره افضل. كيف بدنا نوقف هون كيف بدنا نوقف؟ ما في، ما حتوقف.